المغرب في مفاوضات سرية لإطلاق سراح رئيس النيجر المعزول. يأتي هذا بعد نجاح المملكة في تحرير 4 رهائن فرنسيين في بوركينا فاسو قبل شهر، وهذا دليل أن القوة الناعمة للمغرب تنمو بوتيرة سريعة في خاصرة الجزائر. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. أفادت مصادر إعلامية بأن المديرية العامة للدراسات والتوثيق DGED الجهاز المسؤول عن المخابرات الخارجية المغربية أنها شرعت منذ شتنبر 2023 في إجراء مفاوضات سرية مع المجلس العسكري في النيجر بهدف تأمين الإفراج عن الرئيس السابق محمد بازوم الذي يقبع رهن الاحتجاز منذ الانقلاب العسكري الذي أطاح بحكمه في 26 يوليو 2023، مؤكدة أن هذه المحادثات صارت بعيدا عن الأنظار وسط مساع مغربية لتعزيز حضورها الدبلوماسي في المنطقة. وبناء عليه، أين وصلت المفاوضات المغربية مع النيجر بشأن رئيسها المعزول؟ وما هي أهمية جلب الرئيس السابق للنيجر إلى المغرب؟ ولماذا تعزز المخابرات والأجهزة الدبلوماسية المغربية نشاطها في منطقة الساحل خلال الفترة الماضية؟ وما علاقة ذلك بالجزائر؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا. ففي 26 يوليو 2023 أطاح انقلاب عسكري بقيادة الجنرال عبد الرحمن تيني بالرئيس محمد بازوم الذي تولى رئاسة النيجر عبر انتخابات ديمقراطية. ومنذ استيلاء المجلس العسكري على السلطة في نيامي عاصمة النيجر، يخضع بازوم للاحتجاز في ظروف مشددة فرضها الانقلابيون، ورغم المطالب الدولية المتزايدة التي تقودها الدول الإفريقية عبر المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا أي الإكواس، إلى جانب قوى غربية لإطلاق سراحه، لا يزال بازوم رهن الاعتقال على الرغم من العقوبات والضغوط الإقليمية والدولية. وقد زاد هذا الانقلاب من تعقيد المشهد في النيجر التي تواجه بالفعل تحديات أمنية متفاقمة بسبب نشاط الجماعات الجهادية في منطقة الساحل. وعلى الرغم من أن الانقلابيين تمكنوا من إحكام قبضتهم على السلطة عبر إجراءات صارمة، إلا أنهم يواجهون تصاعدا في الضغوط الخارجية المطالبة بإعادة النظام الدستوري والإفراج عن الرئيس المعزول، مما يجعل الوضع السياسي في البلاد على المحك. ورغم التزام المغرب بمبدأ عدم التدخل في الشؤون الداخلية للدول وحرصه الدائم على تبني نهج دبلوماسي محايد تجاه الانقلابات بما فيها تلك التي شهدتها دول أفريقيا، كشفت مصادر لأفريكا انتليجنس أن الرباط دخلت على خط أزمة النيجر ساعية إلى لعب دور الوسيط وتعزيز حضورها الاستراتيجي في منطقة الساحل، وذلك من منطلق أن المملكة ليست مجرد طرف خارجي يراقب الأحداث عن بعد، بل تمتلك مصالح حيوية في غرب إفريقيا والساحل، وتتجلى في سياستها الإقليمية القائمة على التعاون فضلا عن روابطها الاقتصادية والأمنية مع العديد من دول المنطقة. وبحسب المصادر ذاتها، أطلقت المديرية العامة للدراسات والتوثيق DGED جهاز المخابرات الخارجية المغربي في شتنبر 2023 محادثات سرية مع السلطات العسكرية في النيجر بهدف التوصل إلى اتفاق يفضي إلى الإفراج عن محمد بازوم. وجرت هذه المفاوضات بعيدا عن الأضواء في كواليس دبلوماسية محكمة تعكس حرص المغرب على تعزيز علاقته مع النيجر وترسيخ موقعه كفاعل محوري في الدبلوماسية الإقليمية،
بمنطقة الساحل وغرب إفريقيا. وأوضحت المصادر ذاتها أن المغرب ينطلق في هذه المبادرة من عدة دوافع استراتيجية، أولها الحفاظ على علاقته الدبلوماسية مع النيجر، البلد الذي تربطه به روابط تاريخية وسياسية عميقة، وثانيها السعي لتعزيز موقعه كوسيط موثوق عبر تسهيل إطلاق سراح محمد بازوم، وهو ما من شأنه أن يرسخ دوره في الحفاظ على استقرار منطقة الساحل التي تعد محورية في الأمن الأفريقي والمصالح الاقتصادية العالمية. إضافة إلى ذلك تهدف هذه المفاوضات إلى احتواء الأزمة وتجنب تفاقمها بشكل يهدد استقرار المنطقة بأكملها، مع السعي لقطع الطريق على العزلة الدبلوماسية التي قد تواجهها النيجر من خلال اتباع دبلوماسية الظل والعمل بعيدا عن الأضواء. يسعى المغرب إلى تثبيت حضوره كفاعل محوري في حل هذه الأزمة بما يعزز نفوذه السياسي في غرب أفريقيا ومنطقة الساحل، ويكرس مكانته كشريك موثوق في جهود تحقيق الاستقرار الإقليمي. وفي إطار السعي من التحقق من صحة ما نشرته أفريكا انتليجنس بشأن المفاوضات السرية التي يقودها المغرب للإفراج عن الرئيس النيجيري المعزول محمد بازوم، أجرى بعض الصحفيين المغاربة اتصالا مع الحسن نتينكار مستشار بازوم الذي نفى علمه بأن محادثات من هذا النوع، موضحا أن ما تردد عن وساطة مغربية لا يستند إلى معلومات مؤكدة لديه، لكنه شدد في المقابل على المكانة الخاصة التي يحظى بها المغرب في العلاقات الثنائية بين نيامي والرباط. وأشار المستشار إلى أن المغرب يحتل موقعا مرموقا في المشهد الإقليمي والدولي، وأن دوره في تعزيز الاستقرار والتعاون بين دول غرب أفريقيا لا يمكن إنكاره، مشيدا بالعلاقات التاريخية التي تجمع البلدين. كما لفت إلى أن الرئيس المعزول يكن تقديرا كبيرا للمغرب ولقيادته نظرا للدور الذي لطالما لعبته المملكة في تعزيز الحوار والتفاهم بين الدول الأفريقية، مؤكدا أن أي مبادرة مغربية تهدف إلى إنهاء الأزمة في النيجر ستكون محل ترحيب وتقدير من جانب الرئيس بازوم وأسرته. وأكد المسؤول النيجيري الذي يعد من أبرز المقربين للرئيس المعزول محمد بازوم أن علاقات الصداقة والتعاون الاستراتيجي التي تجمع بين النيجر والمغرب منذ أكثر من 5 عقود تظل ثابتة تماما ولن تتأثر تحت أي ظرف من الظروف، مشيدا في السياق ذاته بما وصفه بالخيار الحكيم الذي اتخذته المملكة المغربية، وهو الحياد إزاء الانقلاب الذي شهدته النيجر، مؤكدا أن هذا الموقف يعكس الثقة العميقة التي تكنها الرباط في حكمة الشعب النيجيري وقدرته على الحفاظ على مكتسباته، فضلا عن إيمانها القوي بدور النيجر الإقليمي البناء والهام. كما أشار إلى أن هذه العلاقات الطيبة بين البلدين تعكس التزاما دائما بالتعاون المشترك في مختلف المجالات، وهو ما يساهم في تعزيز الأمن والاستقرار في المنطقة، خاصة وأن دولة النيجر سحبت اعترافها بجبهة البوليزاريو قبل بضع سنوات إيمانا منها بمكانة المغرب الاستراتيجية في المنطقة. بالمقابل فإذا صح فعليا موضوع المفاوضات السرية من تحقيق الهدف المنشود بالإفراج عن محمد بازوم، فقد تترتب على ذلك تداعيات دبلوماسية هامة على الساحة الدولية سيجني ثمارها أكيد المغرب، وهذا بلا شك بصفته وسيطا فاعلا، إذ سيعزز من مكانته الدبلوماسية ويثبت قدرته على لعب دور محوري في الشأن الأفريقي. وهذه الخطوة ستساهم بشكل كبير في تعزيز موقف المملكة باعتبارها طرفا رئيسيا في إدارة الأزمات الإقليمية. من جانب آخر قد يؤدي نجاح هذه المفاوضات إلى إضعاف استقرار المجلس العسكري في النيجر، خاصة إذا تم التوصل إلى اتفاق يشمل تنازلات كبيرة تحت ضغوط خارجية. مثل هذا السيناريو قد ينظر إليه على أنه ضعف من جانب المجلس العسكري، ما قد يؤثر على سلطته ويزيد من ضغوط المجتمع الدولي عليه. وعلى الرغم من التفاؤل الحذر بشأن نتائج المفاوضات، تظل المساعي مشوبة بالعديد من التحديات، إذ أن نجاحها يعتمد بشكل كبير على استعادة قادة المجلس العسكري
لقبول حل تفاوضي في وقت يبدو فيه المجلس مصمما على الاحتفاظ بالسلطة، ما يجعل تقديم تنازلات أمرا صعبا. وهذا الموقف يزيد من تعقيد جهود الوساطة ويزيد من تعقيد مسار التوصل إلى حل نهائي. وبالنسبة لأفريكا انتليجنس، فترى أن هذه المهمة السرية التي تقودها المديرية العامة للدراسات والتوثيق المغربية تأتي في إطار ديناميكية معقدة يسعى من خلالها المغرب إلى التأثير على التطورات السياسية في النيجر من وراء الكواليس، بالإضافة إلى مساعيه للإفراج عن محمد بازوم. وبالتالي تكشف هذه المبادرة عن طموح المغرب في ترسيخ نفسه كوسيط رئيسي في الأزمة التي تعصف بمنطقة الساحل، وهو ما يعكس حرص المملكة على أن تكون جزءاً من الحلول الإقليمية ذات الصلة. في هذا السياق أفادت صحيفة لوموند الفرنسية أن المغرب يعزز مكانته كوسيط بين الغرب والأنظمة الحاكمة في دول الساحل كدولة مالي وبوركينا فاسو والنيجر، مشيرة إلى أن الرباط نجحت بالفعل بعد عام من الجمود في التوصل للإفراج عن 4 عملاء فرنسيين تابعين للمديرية العامة للأمن الخارجي الفرنسي DGSE، كانوا محتجزين منذ ديسمبر 2023 لدى السلطات العسكرية في بوركينا فاسو. وأضافت الصحيفة الفرنسية في تقرير لها أن هذا الإنجاز المغربي يأتي في سياق تحسين العلاقات بين الرباط وباريس التي شهدت في السابق توترا دائما أكثر من عامين، لافتة إلى أن فرنسا كانت في مأزق للتفاوض بشأن إطلاق سراح عملائها بسبب توتر العلاقات مع بوركينا فاسو، حيث اتخذ الحاكم الجديد في وغادوغو موقفا مناهضا لفرنسا منذ توليه السلطة في البلاد. وفي ظل هذا الوضع أشارت لوموند الفرنسية إلى أن فرنسا اعتمدت على وساطة دولة ثالثة للتفاوض بما في ذلك الإمارات وكذلك دولة التوغو، إلا أن جهود المغرب هي التي أثمرت في النهاية عن إفراج المسؤولين الفرنسيين من قبضة البوركينيين، لينضاف هذا النجاح إلى نجاحات سابقة مغربية في التوسط كالإفراج عن الروماني يوليان غريغو غوت والألماني يورغ لانغ الذي كانا محتجزين على أيادي جماعة متطرفة في الساحل. وأضاف التقرير أن المغرب يتمتع بفهم عميق للوضع السياسي الجديد في منطقة الساحل، وهو ما ساعده على بناء علاقات متميزة مع السلطات العسكرية في المنطقة، بخلاف فرنسا التي تواجه صعوبات في التأقلم مع هذا الواقع الجديد. وأشار التقرير في هذا السياق إلى أن المغرب يسعى حاليا في النيجر عبر جهازه الاستخباراتي إلى التوسط للإفراج عن الرئيس محمد بازوم المحتجز منذ الإطاحة به في يوليو 2023، مضيفا أن هذه القضية كانت محل نقاش خلال زيارة الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إلى الرباط نهاية أكتوبر الماضي. من ناحية أخرى أشار التقرير إلى أن المغرب حافظ على علاقته مع الأنظمة الجديدة في الساحل دون إدانة أي انقلاب، مما سمح له بلعب دور فاعل كوسيط في القضايا السياسية والاقتصادية والأمنية، وخاصة مكافحة الإرهاب وكذلك التطرف. وعلى الصعيد الاقتصادي أوضح التقرير أن المغرب يعمل على تعزيز حضوره في المنطقة عبر استثمارات في قطاعات مثل الاتصالات، البنوك، دون فرض شروط سياسية حتى مع الدول التي تعترف بجبهة البوليزاريو مثل دولة مالي، والتي لديها مشاكل الآن مع الجزائر. في سياق تعزيز التعاون الثنائي، أطلق المغرب عدة مشاريع تنموية في المنطقة، كان آخرها محطة حرارية في النيجر تم افتتاحها في ديسمبر حسب لوموند، وقد رافق افتتاح المشروع عرضا لصورة الملك محمد السادس مع قائد المجلس العسكري في النيجر. كما أشار التقرير إلى التأثير الديني للمغرب في المنطقة من خلال بناء مساجد تحمل اسم الملك محمد السادس، إلى جانب مشاريع إنسانية أخرى مثل إنشاء عيادات صحية بتمويل من مؤسسات مغربية، مضيفا أن المغرب يعمل أيضا على استقطاب دعم من دولة مالي. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس لتأتيكم حلقاتنا أولا بأول،
ولا تنسوا مشاهدة الحلقات التي تم تنزيلها هذا الأسبوع تباعا، فالفائدة فيها مضمونة. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.